انا مش هاذيه. طب ايدك بقى وغور بقى ولا شوف رايح فين بقى. ايه اللي انت عملته ده؟ ازيك؟ ازيك؟ انت بتعمل ايه؟ انت منين؟ الله اعلم ايه. لو حبيبك النبي غالي عليك وربنا غالي عليك اعمل مشاركة بسرعة، اعمل مشاركة عشان الشاب ده هيضيع لو ملحقناهوش، لازم نعرف اهله فين. ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ولا حاجة. انت مبهدل نفسك كده ليه؟ شوية تعب والله. انت منين يا حبيبي؟ من الله اعلم. ايه؟ الله اعلم. مش فاهم الله اعلم ازاي يعني؟ هو ما نعرفش والله. يعني انت مش عارف فين اهلك؟ لا والله. متعرفش اهلك فين خالص؟ لا والله متوفيين. وغلاوة النبي وغلاوة ربنا لا تعمل مشاركة بسرعة. معاك ولا والله؟ ولعت ايه؟ ولا نولع. انا عايزك تقوم تقف على رجلك. لا ما بعرفش والله. متعرفش؟ اه. ازاي يعني؟ اهو. حاول تقوم تقف معايا كده. انا ما بعرفش. انت اسمك ايه؟ اسلام. ايه؟ اسلام. اسلام؟ حد يعرف مين ده يا جماعة؟ اسلام ممكن تقوم تقف معايا؟ انت ما بيردش على حد ولا بيتكلم. شايفني؟ سامعني؟ اسلام حبيبي، انت بتيجي اقوم احلق لك ونجيب لك طقم حلو؟ يا اسلام وما بيردش على في ايه؟ ما بتردش عليا ليه؟ انت قرفان مني؟ قرفان مني؟ بقول لك ايه، كلمه رد عليه. رد عليا. كلمه عليه هيساعدك يعني. انا عايز اساعدك، عايز ارجعك لاهلك. فين اهلك وانا ارجعك ليهم؟ يا اسلام. طب يا جماعه يعني بسرعه بسرعه بالله عليكم شير الفيديو نوصل لاهل الشاب ده. الشاب ده موجود هنا في جمصه وما يعرفش هو مين ولا اهله فين ولا يعرف هو ابن مين اصلا. انت خايف مني؟ انا مش هاذيه. طب ايدك بقى وغور بقى ولا شوف رايح فين بقى. ايه اللي انت عملته ده؟ يا عم انا جاي اساعدك. انت بتقول لي انا غور؟ خلي بالك. انت بتقول لي انا غور؟ طب انت بتمثل؟ طيب اللي انت فيه ده تمثيل؟ هو مزاج وحش، مزاج وحش. انت مزاجك وحش. اجيب لك اجي اعمل لك ايه طيب عشان يبقى مزاجك حلو يا ابني؟ ما بيردش عليا. يعني امشي؟ امشي؟ يا جماعه اعملوا مشاركه للفيديو. هو ما يعرفش اهله مين ولا يعرف هو فين ولا هو ابن مين اصلا، فاعملوا مشاركه اللي يعرف الشاب ده موجود هنا في جمص.